السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، كيما قناة أثاث ثقة، كيما وريناكم أثاث ثقة toujours كاين جديد خاوتي. واليوم جبنا لكم موديل أمايا 3، أمايا 3 خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، يعني موديل جديد وشابه بزاف، وكيما يقول لك 4 portes فيها 4 بيبان coulissantes خاوتنا. الراية تاعها importation ماشي locale، ال métrage تاعها فيها 2 مترات و80 خاوتنا. كيما راكم تشوفوا التاج تاعها الفوقا مخدوم bien fini في ال hêtre، عندك فيها deux spots، الزجاج تاعها خاوتنا برونز، يعني حاجة solide ما شاء الله. نقعدو مع الارموار خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها مرفوده شوية على القاعة، تما bien fini، finition تاعها ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيها. تفضلوا معنا خاوتي، يعني bien fini كيما راكم تشوفوا فيها ب les poignées تاعو هكذا، les poignées تاعو حاجة sophistiquée ما شاء الله. ندخلوا دوكا لداخل خاوتنا، بسم الله. على اليمين، على اليمين فيها quatre étagères خاوتنا وخمسة دفات. الباولو تاعها خاوتنا يعني ضرب على روحك، حاجة صحيحه solide، تشري في ال hêtre، حاب يقول درامك في يدك. في ال milieu تاعها خاوتنا على la droite عندك فيها la tringle داخل plus tiroir secret، tiroir تاعها خاوتنا يعني حاجة bien finie ما شاء الله. وعلى اليسار خاوتنا فيها deux étagères plus la tringle. نقعدو toujours على اليسار خاوتنا، واش كاين على اليمين كاين على اليسار. فيها لهنا خاوتنا هايليك كيما راكم تشوفوا فيها، يعني quatre étagères وخمسة دفات. l'armoire خاوتنا فيها deux façades، حبوا ديروها هكذا، يعني كيما راكم تشوفوا فيها هكذا، فيها نظره واحدة اخرى خاوتنا bien finie ما شاء الله. نروحو ل le lit خاوتي، le lit خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه capitonné تاعو كاع ف l'antitache، يعني bien fini ما شاء الله، جاي bien fini. arrondi هنايا خاوتنا، finition تاعو شابه بزاف، la couleur تاعو في miel flammé، فيه متر وستين على متر وتسعين، plus petit dossier تاعو خاوتنا كاع bois، encadrement تاعو كاع في ال hêtre، حاجة شابه finition ما شاء الله. هادو table de nuit خاوتنا، تفضلوا معنا. table de nuit فيها tiroir كيما راكم تشوفوا هنا خاوتي، bien fini ما شاء الله. عندك فيها ال LED في المراية، الزجاج تاعها برونز قوة. زيدو تفضلوا معنا présenter خاوتي la coiffeuse تاعها. coiffeuse تاعها كيما راكم تشوفوا فيها جاية بيرو، حاجة شابه ما شاء الله. فيها 5 tiroirs خاوتي، 1 2 3 4 5، finition ما شاء الله مخدومين كاع 45 plus. على اليسار فيها باب خاوتي، الزجاجة تاعها راكم تشوفوا فيها كيفاش دايرة في ال bronze، l'incision تاعها décoration تاعها شابه ما شاء الله، جاية arrondie فوقها، dossier تاعها في ال hêtre خاوتي. خاوتي كنتم مع la chambre يعني امايا 3، وان شاء الله تكون عجبتكم. وسلسلة امايا يعني شغل راهي غير تزيد تتطور، ويعني شغل رانا تحت خدمتكم خاوتنا 24 ساعة على 24 ساعة. والسعر تاع la chambre هذه خاوتنا يواسي 22 مليون 100، 22 مليون 100. وال pack راكم على بالكم به خاوتنا، يعني شغل فيها matelas de 30 semi coffret porte-manteau pouf زوج مخايط ومسند خاوتنا ب 3 ملايين. حاب يقول مرحبا بكم معنا واتصلوا بنا في اي وقت خاوتنا، اللي راه intéressé يتصل بنا، و transport من داش 48 ولاية خاوتنا، ومرحبا بكم في اي وقت، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés. سلام.